كان انيبل ديسوال، هذول كانوا ديسيبل انا عملت لهم انيبل. شغله ثانيه بما اننا كنا هون في شيء اسمه جامبو فريمز. جامبو فريم هلا الباكج التي سي اف لما بنبعثها هذا الام تي يو دائما كان متعارف عليه انه حجمه 1500 بايت. اوكي، فيعني انت لو عندك باكج كبيره فبتضطر الويندوز انك تقسمها ايش؟ لجنكس صغار 1500. اليوم مع النتورك عم تكبر وعم تصير عندي 1 جيجا ويعني عم تصير اسرع النتورك، صار بامكاني انه انا بدل ما ابعث 1500 بدل ما اقسم الباكت ل 1000 قطعه، لا انا ممكن ابعث 9000 كيلو مره واحده. فذيس از كولد جامبو فريم. هلا هذا بيساعد تصير عمليه نقل الملفات اسرع وبصير ترانزيشن للديتا اكبر لانه صار يودي ايش؟ باكت اكبر، صار ينقل ديتا اكثر، فاذا النتورك تاعتك بتساعد يو كان انيبل هذا الشيء. هذا الجامبو فريم احنا كنا المفروض برضه هو راح يجي هلا في البرزنتيشن. الجامبو فريم نفسهم سبورتد كانوا في الفيرجن الاولى كانوا سبورتد بس على بس داخل بس على الفيزيكال ماشين. في الويندوز 2008 ار2 صار بامكان حتى الفيرتشوال ماشين تستخدم الجامبو فريمز. سو حتى مثلا اذا جيت تنسخ من الفيرتشوال ماشين للفيزيكال، لو عامل انت مثلا انترنال نتورك واثنينهم انيبلد عليهم الجامبو فريم، هذا الفايل ترانزيشن راح يكون باستخدام ايش؟ الجامبو فريم، فراح يكون اسرع لك. هلا برضه حكينا انه انت لما نتورك يعني لما الكارت نتورك لما بيبعث ترافيك معين، بيكون الترافيك مثلا عالي، انت عم تنسخ ملف كبير، سو الكارت مش عم بلحق يبعثه على النتورك. شو اللي بصير فيه؟ بيعمل له كيوينج. زمان قبل ما يكون عندي فيرتشوال ماشين كيوز او هذه الفيتشر في النتورك كارد، كان يضطر انك انت وين تعملها مايكروسوفت او الويندوز تعمل كيو في الميموري او زي فيجن فايل وتحط فيه هاي الملفات لغايه ما ايش؟ يصير في مجال ترد تبعتها. اليوم صار يجيك كارت النتورك نفسه زي عليه كاش ميموري، ولما بصير عليها كثير بصير تخزنها فيها في هذه في الهارد. فبدل ما انت تخزنها مثلا في الملف وبعدين ترد تسحبها، لما تكون تخزنها في كاش على كارت النتورك بصير البروسيسنج تبعها ايش؟ اسرع، بالتالي بحقق عندك ايش؟ سرعه اكثر وبخفف اللود على البروسيسور تاع الهوست تبعك. اوكي، هذا از هاو يو انيبل من النتورك الاخر. وهون مثلا هاي الجمب باكيت تختار قديش الحجم اللي بدك اياه، شو هو الحجم الموجود. اوكي، هلا حكينا عن البروسيسور. ويندوز سبورت لغايه 64 لوجيكال بروسيسور على السيستم، فيعني مش عارف حتى السيرفر عنده 64 بروسيسور يعني، بس انه سبورت هذا الحجم. يعني this means like انه 16 فيزيكال سوكت، كل سوكت يكون فيها 4 كور، او من ابو الثمانيه مش عارف يكون فيها انه 8 فيزيكال بروسيسور، كل بروسيسور فيها لسه 8 كور. اوكي، كور باركينج. كور باركينج عملوها مشان يعملوا ريديوس في الباور كونسبشن. يعني مثلا عندي انا ماشين عليها 4 فيزيكال سيرفر، 4 فيزيكال سي بي يوز، كل سي بي يو عليه 4 كور. اوكي، سو عندي فيرتشوال ماشين شغالين هذا الاكزامبل ماشين ما عليها الكور باركينج، فعندي هذول الماشين فشغالين على كل الكورز، مشغلين الاربع بروسيسورات، مشغلين الاربع كورز في كل سيرفر، ومستهلكين كهرباء على الفاضي. انا بالاخر كل هذول الماشين تاعيني الباور تبعهم الشغل عليهم ما بيحتاجوا يعني هالقد بروسيسورات، بيحتاجوا 2 بروسيسورز 8 كورز. الكور باركينج شو بسوي؟ الويندوز مونيتورز الاكتيفيتي على الهايبر في، وبتشوف انه اذا الماشين مش محتاجين هذول الكورز الزياده اللي عندي، فشو اللي بتعمل الويندوز؟ بتروح طافيه هذول الكورز اللي انا مش محتاجهم وناقله الفيرتشوال ماشين على البروسيسور الثانيين. فمثلا السيرفر تبعك انت بالنهار في عندك شغل، بالليل فبعد ما تخلص الدوام الرسمي ما حدا بيشتغل على الفيرتشوال ماشين. ليش انا مشغل الاربع بروسيسورات اللي عندي وال16 كور الموجودين؟ I don't need them. لا، بروح الويندوز طفي لك هذول البروسيسورز، بحطهم في كور باركينج، بطفيهم، بدفع عنهم الكهرباء، بالتالي بتقل استهلاك الكهرباء عندك، وبخلي الماشين يشتغلوا بس على 2 فيزيكال بروسيسور. لما الصبح يجوا الناس وبلشوا يشتغلوا، بلش يصير في عندك انت لود على السيستم، شو بيسوي؟ بيصحي واحد من هذول البروسيسورات بودي عليه فيرتشوال ماشين. لو صار عندك لود ثاني برد بوديهم وين؟ على البروسيسور الثاني، او صار عندك اقل برد برجعها. اوكي؟ اخر شيء بنحكي عنه اللي هي امبروفمنت بالسيرفيس باك
1. السيرفيس باك ضاف مايكروسوفت 2 فيتشرز هم لانهم يعني مبينين. واحده منهم اسمها دايناميك ميموري. دايناميك ميموري لما انت بتعمل فيرتشوال ماشين، اي فيرتشوال ماشين بتيجي تقول له قديش بدك تحط لها ميموري. فكنت تقول له مثلا ان هاي الماشين بدها لها مثلا 1 جيج. وانت بتشتغل اكتشفت انه هاي الماشين بدها 2 جيج. شو بدك تسوي؟ الحل الوحيد كان انك تطفي الماشين مشان تزيد الميموري وبعدين ترجع تشغلها. اوكي؟ هلا مرات بتكون انت بدك الميموري بس يعني لساعه معينه، مثلا انت مثلا عندك ماشين في الشغل الصبح ما حدا بيشتغل، ال 1 جيج ينف عليها. الساعه 12 الظهر بيكون البيك اور عندك، كل الناس عم بيشتغلوا. اوكي؟ سو بدك مور ميموري، فبدك ترفعها ل 2 جيج. بعد الساعه 12 او بعد الساعه مثلا 2 برجع تصير عندي في الشغل. سو بدها ترجع لايش؟ ل 1 جيج. هلا ممكن يكون عندك ماشين ثانيه بتشتغل عكسيه، الصبح عليها لود، ظهر ما عليهاش، بالليل عليها. فممكن تستفيد في الميموري انك تيجي تعمل كونفيجريشن لكل ماشين عندك، تقدر تعطيه للهايبر في انه الماشين هذه الماشين اللي عندي اعطيني في الميموري سيتنج تبعها دايناميك ميموري. مثلا انا هاي الفيرتشوال ماشين حاجز لها ميموري من 512 ل 2 جيجا. هلا هي شو مستخدمه؟ 582. سو انا ما عندي مشكله في الرامات. لو جيت انا مثلا شغلت عليها شيء معين يستهلك رام، اي دونت نو اف اي هاف، عندي شيء هون بيستهلك رام. عندي هذا الهيفي لودر. اوكي. هيفي لود. اوكي. عندي هذا الابلكيشن بيعمل لودنج على السيستم تبعي. memory 100 ميج. هنا يعرف هذا شغله هون. اذا شغلنا سوفت وير المفروض انه يعمل علينا ايش؟ بيعمل يعني زي لود على السيستم تبعي. فشوف الميموري شو عم بصير فيها. شوف الاساين قديش صار عندك 603. هلا راح تضلها تزيد كل ما انت عم تستهلك، بتضلها الميموري ايش؟ الهايبر في يعطيها ميموري. طبعا هذا بيساعدك في ايش؟ انه انت بهالطريقه هذه يعني ما في داعي، ممكن يكون عندك اكثر من ماشين عندهم ديفرنت تايمينج في الميموري، فبتقدر تشغل ماشينز اكثر. الهايبر في هلا مثلا بعد ما هذا هلا بنشوف لما برفع الرام فيه لحجم معين، اذا بشغل فيرتشوال ماشين بشوف انه في حدا ثاني بده ميموري، لانه حاطط له انا من 512 ل 2 جيج، يعني له من الى، فالمينيمم هو 512. لو اشغل شيء ثاني بيحتاج ميموري، شو بسوي هذا؟ بروح منزل الميموري تبعه، بدل ما انت عندك 2 جيج لا يعني بكفيك والله جيجا ونص، لانه احنا الباقي بدنا نعطيهم لحدا ثاني. اوكي هذا نرجع نشوف كمان شوي شو بصير. اوكي هلا هذا الدايناميك ميموري فيتشر لازم تكون منزل انت السيرفيس باك 1 على الهايبر في 2008، وهي سبورتد لل 64 وال 32 للويندوز سيرفر 2003 اس بي ار 2 اس بي 2، ويندوز سيرفر 2008 اس بي 2، ويندوز 8 اس بي 1، وكذلك هو سبورتد على الويندوز 7 انتربرايز والتيميت اديشن والفيستا والالتيميت انتربرايز اس بي 2. اوكي اخر انهانسمنت عندهم لمايكروسوفت في الاس بي 1 شيء اسمه ريموت اف اكس. ريموت اف اكس هذا ايش؟ مره واحد سالني بقدر العب جيمز على الهايبر في؟ وقتها قلت له لا. اليوم تقدر تقول له يس يو كان بلاي جيمز اون هايبر في. هلا هذا شو هو؟ في العالم انتشر في اليوم شيء اسمه في دي اي، فيرتشوال ديسكتوب انفراستراكشر. مؤسسات كبيره ما بدها كل موظف تحط له ماشين، او مثلا كل يوم والله نزلت ويندوز 7 جديده بدها بروسيسور معين، ستورج معينه، نروح نجيب له ماشين جديده. بقول لك ما في داعي، ليتس يوز هيز اولد ماشين، والويندوز 7 هذه النيو تكنولوجي بنحطها بننزلها على فيرتشوال ماشين بنحطها على الهايبر في، وبصير الموظف يستخدم ماشين انه يشبك ريموت ديسكتوب على الويندوز 7 اللي على الهايبر في الداتا سنتر، ويشتغل عليها كانها هي الجهاز تبعه. مثلا في البنوك التلرز هذول اللي شغالين، البنك مثلا عنده سكيورتي ريسك، بقول لك انا ما بدي احط عند كل موظف جهاز ويقدر يخزن داتا معينه من داتا البنك على جهازه. فانا شو بقدر اسوي له كبنك؟ بقدر اعمل له فيرتشوال ماشين
بحطها على الهايبر في عندي في الداتا سنتر، وبحط له جهاز قديم عليه ويندوز اكس بي، وبيعمل ريموت ديسكتوب عندي، وبشتغل كل الابلكيشن تبعه على الديسكتوب اللي هناك، على الفيرتشوال ديسكتوب اللي موجوده عندي. وفي منهم نوعين، في نوع بسموه اسايند انه كل موظف بتعطيه فيرتشوال ماشين، وفي نوع بسموه بول. يعني مثلا اذا عندك 1000 موظف او عندك انت 100 موظف بيشتغلوا نفس الشغل، زي مثلا هيلب سنتر، كول سنتر، كلهم بدهم نفس التول، نفس الويندوز، نفس الكذا. انا عندي 100 موظف صحيح، بس في اللحظه الواحده ما بداوم عندي اكثر من 25 موظف، هم شفتات يعني كانوا بيشتغلوا. فانت شو بدك تسوي؟ بدك تعمل 25 فيرتشوال ماشين على الهايبر في دي اي، وكل موظف بيجي بيشبك على اي واحده منهم. ليش؟ لانه كلهم نفس الكونفجريشن، كلهم نفس التول. ممنوع واحد يخزن شيء على الديسكتوب عنده، سو بصير عندك بول، وكل ما يجي واحد تعمل له اساينمنت لإله. هلا اليوم العالم عم بيزيد الديماند على هذا النوع من السيناريوز، لانه كثير مريح. انا بدل ما اعمل ابجريد للهاردوير تبعي مشان يكون عندي ويندوز 7، او انه اضيف جاني ابلكيشن جديد I need to manage it, how to restore it، انا عندي كونسيرن على السكيورتي، كله عملته في دي اي. الريموت اكس شو عملوا مايكروسوفت؟ استغلوا البروسيس باور اوف الجرافيكال كارد. هلا انت الفيرتشوال ديسكتوب هذه لما بدها تروح ريموت ديسكتوب بالاخر، صح؟ ففي شيء بده يعمل ريندرنج للجرافيكس والامور هذه. هذا الشيء عاده زمان كان البروسيسور، فالبروسيسور وين بده يشغل فيرتشوال ماشين، وين بده يعمل ريندرنج، وين يعني بده يسبورت الاو اس. فقرر المقصود قال لك ايش؟ احنا بنستغل الجرافيكال انترفيس. يعني عندك كارت جرافيكس على معايير رام عاليه على الهايبر في، بصير يعمل ريندرنج للجرافيكس للفيرتشوال ديسكتوب سيشن باستخدام ايش؟ الجرافيكال ادابتر. وصار هيك صار عندك اليوزر يجي بيرفورمنس احسن وريزوليوشن احسن، وصار السبورت لل 2 دايمنشن جراف لل 3 دايمنشن جراف اعلى بكثير، وخففوا اللود عن ايش؟ عن السي بي يو، which is very important. وهيك انت قدرت انك يعني تعطي فيتشر احسن. طبعا هذه الفيتشر ما بتشتغل الا غير مع بروتوكول الار دي بي 7، يعني اخر ريموت ديسكتوب كلاينت لمايكروسوفت اسمه ار دي بي 7. مايكروسوفت اليوم عم تشتغل على نسخه من الويندوز 7 اسمها مايكروسوفت ثيرمي كلاينت. هذه نسخه جديده من الويندوز 7 ستيل ان بيتا. هذه رح تقدر تنزلها على اي يعني ماشين قديمه، وكل الفكره تاعتها انك تستخدمها مشان تشبك على ريموت ديسكتوب. يعني بتكون انت الماشين تبعك موجود في السيرفر، هذه بس هيك. هلا الريموت اف دي اكس هذا عملنا لانه كل الريندرنج بصير على السيرفر، صار بامكانك يكون عندك جهاز مواصفاته مش كثير باورفول، اوكي، وتقدر انك تاخذ هاي جرافيكس عليه. زمان كنت انت على البروتوكول اللي قبله او قبل ما تيجي هذه الفيتشر، كنت اذا كانت الشاشه على الكلاينت اللي عندك مثلا بيعطيك ريزوليوشن او الوان مثلا 16 بت كلر، لما بتشبك على ريموت ديسكتوب بدك تشوفها 16 لانه هاردويرك 16 كانت ريندر 32. مع الريموت اف اكس صار الريندرنج بصير على السيرفر في الباور بروسيس تاع السي بي يو او الجرافيكال سي بي يو اللي موجود على السيرفر، وانت يو جيت بيتر ايش؟ virtualization better Windows graphics. Okay, so this is our session اليوم. Thank you لأنكم جيتوا. وإذا في أي أسئلة I'm ready. ما بعرف عندكم أي أسئلة ثانية؟ سؤال هيك ممكن أسوي هايبر في جوا هايبر في؟ نعم. لا، لأنه الهايبر في أحد الريكوايرمنت تبعه إنه يشوف هاردوير أسسمنت في البروسيسور في المذر بورد. هلا اذا عندك فيرتشوال ماشين بتقدر توريه انه عنده هاردوير اسسمنت جوا الفيرتشوال ماشين، يس، بس يعني كلام. لما حضرتك حكيت عن الثيرمي كلاينت، شو نحن الريكوايرمنتس اللي رح تكون مطلوبه بالثيرمي او حالثيرمي كلاينت؟ الثيرمي كلاينت ستيل بيتا من مايكروسوفت، يعني اذا الكونسبت موجود بس انه بدي اعرف كسوفت وير. هلا هي عباره انا منزلها هون، هي عباره عن ويندوز 7. بس مثلا خليني اوريك شغله. الويندوز 7 العاديه السي دي تبعها بتعرف قديش حجمه؟ حجمه حوالي 3 جيجا اولموست يعني. اوكي هاي السي دي. اوكي هلا الويندوز 7 هذه ايش اللي هي الستاندرد مع اس دي 1 حجمها 3 جيجا. الثاني كلاينت اللي هو هذا ما اعتقد، اوكي مش هذا، بس اوكي ريليز كانديدات.
حجمها جيجا. سو في عندي